السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف لنهاية 25. من يحكم الجزائر؟ أحداث ومفاجآت من عالمة الفلك لدولة الجزائر. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. أهلا ومرحبا بكم معنا من جديد في حلقة مثيرة مليئة بالأحداث وتوقعات عالمة الفلك اللبنانية لمستقبل الجزائر مع نهاية 2025 وبدايات 2026. جاءت أبرز توقعات الجزائر في المرحلة المقبلة، حيث تقول ليلى عبد اللطيف بأن الجزائر سوف تظل تحت قيادة مؤسسة الرئاسة المدعومة بالجيش الوطني الشعبي الذي يمثل العمود الفقري للدولة، ولكن تشير التوقعات إلى بروز شخصية قيادية جديدة وقوية قد تتخطى بتأييد شعبي واسع وكبير، وتتمكن من تحقيق التوازن بين متطلبات الداخل وتحديات الخارج. تشير تلك التوقعات بأن هذه الشخصية سوف تنقل الجزائر إلى مرحلة جديدة ونهضة اقتصادية واسعة، وأيضا استقرار سياسي وتوحيد الصف وتوفير كل المطالب للشعب الجزائري الصامد، حيث تقف الجزائر يوما على أعتاب مرحلة جديدة ملامحها قد رسمت عبر بعض التوقعات البارزة اللي استوحت من نبض الواقع على أرض الجزائر. فالجزائر أرض المليون ونصف المليون شهيد تقف اليوم عند منعطف تاريخي جديد، فمنذ استقلالها منذ عام 1962 تسعى لإيجاد مسارها بين تحديات التنمية الداخلية وصراعات الأقاليم، وأيضا تقلبات أسعار النفط والغاز اللي بيشكلوا عماد اقتصاد الدولة. وبناء على التحليلات المستقبلية وتنبؤات بعض الأشخاص المشهورة مثل ليلى عبد اللطيف، يمكننا أن نرسم صورة متفائلة لمستقبل الجزائر للمرحلة المقبلة قد تعيد لها موقعها القيادي عربيا. وأيضا بالنسبة للتوقع الأول، تقول ليلى عبد اللطيف بأن هناك نهضة اقتصادية كبرى قادمة بعد ثورة من الإصلاحات الشاملة بالدولة. فالجزائر التي اعتمدت طوال عقود على عائدات الغاز والنفط بدأت اليوم تخطو خطوات جديدة وسريعة نحو تنويع اقتصادها. تشير التوقعات إلى أن السنوات المقبلة سوف تشهد إصلاحات واسعة تشمل قطاعات الصناعة والزراعة والخدمات، ومما سوف يقلل بشكل كبير من اعتماد البلاد على المحروقات. إذا نجحت هذه الرؤية فإن الجزائر سوف تدخل مرحلة جديدة من النمو الاقتصادي، وذلك مع تزايد الاستثمارات الأجنبية وفتح السوق المحلية أمام كبرى الشركات العالمية الباحثة عن قاعدة آمنة في شمال أفريقيا. أما التوقع الثاني لدولة الجزائر، تقول ليلى عبد اللطيف عالمة الفلك اللبنانية أن هناك ريادة، وأيضا ستكون الجزائر ضمن الأوائل في أفريقيا، حيث تمتلك الجزائر واحدة من أكبر احتياطات الغاز الطبيعي في العالم، وتعد ثاني أكبر مورد للغاز في أوروبا بعد روسيا. ومع التحويلات العالمية واتجاه الدول الأوروبية لتقليل اعتمادها على موسكو، من المتوقع أن تتصدر الجزائر المشهد كمصدر أول للطاقة إلى أوروبا. هذا التحول سوف يعزز من موقع الجزائر الاستراتيجي ويمنحها أوراق ضغط مؤثرة في الساحة الدولية. وإلى جانب ذلك بدأت البلاد تستثمر بقوة في مجالات الطاقة المتجددة، خاصة الطاقة الشمسية، لتصبح لاعبا رئيسيا يجمع بين الطاقة التقليدية والحديثة. أما التوقع الثالث لليلى عبد اللطيف للجزائر، تقول بأن هناك استقرار سياسي أيضا. فلقد أدرك الجزائريون من خلال تجاربهم السابقة قيمة الاستقرار السياسي، فبعد أحداث الحراك الشعبي في عام 2019 والدروس القاسية اللي خلفتها العشرية السوداء، أصبح المجتمع الجزائري أكثر وعيًا بأهمية الحوار الداخلي والتوافق الوطني. تشير التوقعات إلى بروز قيادة سياسية متوازنة قادرة على الجمع
بين الحفاظ على ثوابت الدولة والانفتاح على الإصلاحات. هذا الاستقرار التدريجي سيمثل الركيزة الأساسية لانطلاق اقتصاد واجتماع شامل بالمرحلة المقبلة في الجزائر. التوقع الرابع لدولة الجزائر، تقول ليلى عبد اللطيف بأن الجزائر قوة دبلوماسية إقليمية على مدى عقود. لعبت الجزائر دورا محوريا في الوساطة وحل النزاعات سواء في أفريقيا أو العالم العربي، وفي السنوات المقبلة من المتوقع أن تعزز حضورها الدبلوماسي بشكل أكبر، خاصة مع اعتماد العديد من الدول على وساطتها في ملفات حساسة مثل ليبيا ومالي وقضية الصحراء الغربية. كما أن موقفها الثابت ودائم في دعم القضية الفلسطينية سوف يجعلها تحافظ على مكانتها أيضا هي كدولة ومحرك دبلوماسي ذات مصداقية وقيادة أخلاقية على الساحة العربية. أيضا هناك توقع آخر بأن ليلى عبد اللطيف عالمة الفلك اللبنانية هناك طفرة زراعية نحو تحقيق الأمن الغذائي في الجزائر. تشير التوقعات إلى أن السنوات الاقتصادية سوف تشهد نهضة زراعية كبرى، خاصة مع مشاريع استصلاح الأراضي الصحراوية والاعتماد المتزايد على التقنيات الحديثة في الري والإنتاج. وتحقيق الاكتفاء الذاتي الغذائي سوف يجعل الجزائر أقل عرضة لتقلبات الأسواق العالمية، كما سيوفر الفرص العمل في القطاع الزراعي مما سيعزز التنمية المستدامة ويجعل الزراعة ركيزة أساسية في الاقتصاد الوطني. وتقول ليلى عبد اللطيف بأن الجزائر سوف تنهض تعليميا وعلميا. فمن أبرز التوقعات المبشرة لمستقبل الجزائر هو الاستثمار القوي في التعليم والبحث العلمي، فمع بروز جيل جديد من الشباب المثقف وتوسع الجامعات ومراكز الأبحاث سوف تدخل البلاد مرحلة جديدة من الابتكار والإبداع. هذا التوجه سيمكن الجزائر من أن تصبح لاعبا فعالا في مجال التكنولوجيا والطب والهندسة، ويفتح أمامها آفاقا واسعة للتطور الذاتي بعيدا عن الاعتماد الكامل على الخارج. أيضا انتعاش السياحة الجزائرية، حيث تشير التوقعات إلى تحسن الاستقرار وتطوير البنية التحتية السياحية ليصبح أحد أهم الروافد الداعمة للاقتصاد الوطني ومصدرا متجددا لفرص العمل والتنمية. وهذه التوقعات ليست مجرد أحلام، بل هي انعكاس لمعطيات واقعية واردة من عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف. عموما نتمنى كل للجزائر دولة وطنية قوية. فالجزائر اليوم أمام فرصة تاريخية لترسيخ مكانتها كدولة محورية في محيطها العربي والأفريقي وكنموذج عالمي للصمود والتحول نحو مستقبل أفضل. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.